السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعي قناة دريم ويب. اليوم ان شاء الله غادي تكون لنا اول فيديو ضمن السلسله اللي غادي ان شاء الله ديال الفيديوهات اللي غنديروهم بالعربيه، وذلك لان مجموعه ديال الناس كيحسوا براسهم كيتعلموا بطريقه اسهل واسرع باللغه الام. هذا ما كيعنيش اننا غادي نوقفوا لي فيديو بالفرنسيه، لا ان شاء الله نبقاو نديروهم بجوج، غير هو ارضاء لجميع الاطراف. من بعد ان شاء الله نقدو نزيدوا لغه ثالثه، نقدو نديروا ان شاء الله الانجليزيه كذلك. قبل ما نمشيو للتفاصيل، الا كنتو مازال ما اشتركتوش في القناه انخرطوا معنا في القناه، فعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد في الوقت المناسب. نرجعوا للفيديو ديالنا. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لي ريفيرونس. علاش بالضبط غنبداو بلي ريفيرونس؟ لحقاش في اكسل كيدار على قبل باش نديرو دي كالكول، باش نجيريو لي باز دو دوني. دونك ملي غنصوب ان كالكول في اكسل غالبا نحتاج انني ندير له كوبي كولي. دونك هذا المثال مثلا اللي قدامنا انا غنكوبي فيغ لو با. دونك داك الكالكول ديالي عادي، ولكن منين كوبيت عطاني مشكل، عطاني خطا. دونك الا ما ميزش ما بين الانواع ديال لي ريفيرونس وكل نوع فوقاش كيتخدم، ضروري لو كالكول ديالي ما يكونش هو هذاك. للاسف كيكفوا اكسل ما كيعطيكش واحد الميساج ديغور، وبالتالي كيسحب لك راه لو كالكول صحيح ولكن راه فيه مشكل. دونك على بركه الله نبداو الدرس ديالنا. دونك غنزولو حنا هادشي اللي ديجا فيه لو كالكول. دونك الطابلو اللي قبلتنا سي هو المبيعات بار كوميرسيال. كل كوميرسيال شحال حقق من المبيعات بالدرهم، وفي النهايه عندي المجموع ديال المبيعات ديال جميع لي كوميرسيو. في الخانه في الكولون سي عندي واحد لو طو فيكس، واحد البورسونتاج، نسبه مئويه اللي 2% اللي غياخدها كل كوميرسيال على داكشي اللي باع. وفي لا كولون دي غنحسبوا الكوميسيون. في لا كولون او غنحسبوا لو شيفر دافير ديال كل كوميرسيال، ماشي بالدرهم ولكن بالبورسونتاج. نبداو في الحساب ديال لا كوميسيون. دونك لا كوميسيون شنو هي ايغال هي لو طو ديال الكوميسيون فوا لو شيفر دافير. اذا لا سيلول اللي فيها الخانه اللي فيها طو د كوميسيون مضروبه في الخانه اللي فيها شيفر دافير، اذا سي 4 مضروبه في بي 4. الان باش نحسب لي كوميسيون ديال باقي لي كوميرسيو يكفي انني ندير كوبي كولي. دونك ملي كنبغي ندير كوبي كولي، هاد لو بتي كارو هنايا اللي كاين على اليمين سوا كنكليكي عليه وما كنطلقش سون غولاشي وكنجر فيغ لو با الاسفل، او يكفي انني ندير عليه ان دوبل كليك باش دير لي لا كوبي كامله. دابا كنتسائلوا كيفاش اكسل عرف يصوب لو كالكول حساب ديال لي كوميسيون بالنسبه لباقي لو كوميرسيو. دونك هاد المجموعه ديال لي كوميسيون. دونك اكسل عطيناه لو كالكول بالنسبه للخانه الاولى. هو كيفاش خدا لو كالكول؟ دونك خدا الخانه اللي بالزرق هي اول سيلول على اليسار، ضربها في ثاني سيلول على اليسار. منين كيكوبي هاد لو كالكول فيغ لو با، شنو غيدير؟ غياخدي لي ميم بوزيسيون، نفس الموضوعات اللي خداهم بعين الاعتبار في الحساب ديال لا بروميير كوميسيون باش يحسب باقي لو كوميسيون. دونك عنده هنايا سي 4 مضروبه في بي 4. هاد النوع ديال لي ريفيرونس اللي كيكون على هذا الشكل، حرف ديال لا كولون متبوع بالنيميرو ديال لانين، كنسميوه ريفيرونس غولاتيف. يعني اون ريفيرونس ديال اون سيلول مكونه من الكولون و لانين. الا كانت على هذا الشكل سي 4 بي 4 بدون اضافات كنسميوها ريفيرونس غولاتيف. دونك وبالتالي باش يحسب لي باقي لي كوميسيون ندير ان دوبل كليك، وغنلاحظ لا درت دوبل كليك على اي وحده فيهم الوسط ناخذها نفس لي بوزيسيون، نفس الموضوعات دائما. اول خانه على اليسار مضروبه في ثاني خانه على اليسار. الان غنمشي نشوف كيفاش يمكن لي نحسب البورسونتاج ديال الشيفر دافير ديال كل كوميرسيال. دونك البورسونتاج كيفاش يمكن لي نحسبو بالنسبه للكوميرسيال الاولاني؟ دونك هو شحال حقق ديال الشيفر دافير مضروب مقسومه على المجموع لو توتال ونفاليدي.
دونك الى درت كوبي vers لو با، دونك هنا عندي بي 4 على بي 14. في نظركم كيفاش غيحسب لي الاخرين؟ بنفس الطريقه غياخد دائما كما خدا في الاولانيه، هي ثالث سيلول على اليسار غيقسمها على 10 سيلول اللي اسفل لو شيفر دافير اللي هي التوتال. بالنسبه للثاني نفس الشيء غياخد لي ثالث سيلول على اليسار اللي هو صحيح، ولكن ملي جا قسم لي على 10 جات في سيلول خاويه. دائما كيبقى شنو دا كيديكالي بون سيلول. نفس الشيء بالنسبه للاخرين، حدي كنزل وحدو كيزيد كيديكالي فيغ لو با. دونك انا شنو خاصني نقول له كوم كوا لي كوميرسيو لي شيفر دافير ديالهم اللي كياخد صحيح يخليهم كيديكالاو، هادشي اللي خاصني انا مزيان. دونك يبقاو ليا اون ريلاتيف. ولكن هاد بي 14 اللي هي التوتال اللي نورمالمون خاص كلشي تقسم عليها، دونك خاصني نرجعها ابسولي ثابته. باش نرجعها ابسولي كنكليكي نيمبورط او في هاد البي 14 وكندير اف 4 في الكلافيي، كنبرك على اف 4 مره واحده. دونك شنو كيبان لي دولار قبل من بي ودولار قبل من 14، يعني دولار قبل من الحرف ديال لا كولون ودولار قبل من النيميرو ديال لا لين، وكندير اونطري باش نفاليدي. ودابا ملي غنكوبي فيغ لو با هذيك بي 14 بقى لي ثابته الجميع لو كالكول ديال البورسونتاج. دونك يكفي مثلا باش نتاكد بلي الحساب ديالي صحيح ندير التوتال، وخاص يعطيني في هذه الحاله يعطيني 1. غادي نرجعو فورما بورسونتاج، ها هو البورسونتاج ديالي، ونزيد 2 ارقام مورا الفاصله. دونك شفنا دابا كيفاش كنحسبوا مستخدمين لي ريفيرونس ريلاتيف اللي كتكون على شكل كولون متبوعه بنيميرو د لين ما معها حتى شي حاجه. وشفنا كيفاش نخدموا ريفيرونس ابسولو اللي كيكون فيها الدولار دو فوا، 2 مرات، مره قبل لا كولون ومره قبل لا لين. دابا غندوزو الحاله الثالثه اللي هي لي ريفيرونس ميكس. اون ريفيرونس ميكس معناتها مزيج من نوعين بزوج. عندي هنايا لو شيفر دافير، مجموعه ديال لي شيفر دافير ومجموعه ديال لي تو دو بورسونتاج ديال الكوميسيون. لا بغيت نحسب بالنسبه ل 2%، يقد شي حد يقول لي غندير 2% فوا شيفر دافير، وغنجي او نيفو ديال 2% اللي هي غتبقى دائما ثابته بالنسبه لهادو كاملين، غنرجعها ابسولو نديرها اف 4. هذه الطريقه ونكوبي للاسفل. انا حسبت لا بروميير كولون، عاوتاني غنمشي ندير نفس الشيء بالنسبه ل 3% ديريكتومون. دابا انا عارفه انها خاص تبقى اون ابسولي، غندير لها اف 4 ونضربها في الشيفر دافير لا يكون اون ريلاتيف وغنكوبي فيغ لو با. ولكن خاصني نبقى ندير نفس الحساب بالنسبه ل4 لي كولون، ويقد يكون عندي مثلا واحد البروجي اخر اللي فيه بليزيور كولون. اكسل دار باش نصوب الكالكول مره واحده ونكوبيه لو ريست ديال الطابلو. دونك انا شنو خاصني ندير؟ كالكول واحد يخدم لي الطابلو ديالي كامل. دونك شي يساوي ايغال شيفر دافير باردون البورسونتاج فوا شيفر دافير. ملي كيكون عندي الحساب بهذه الطريقه هذه، يعني كيكون عندي معلومات موجودين في لين مع معلومات كاينين في لا كولون، انا ندير اشاره باش يبان لكم. دونك عندي لي تو دو بورسونتاج كاينين موجودين في لا لين 28، ولي شيفر دافير كاينين او نيفو ديال لا كولون ا. منين كنصوب لو كالكول ديالي باش يخدم لي الطابلو كامل، شنو كنقول له او نيفو دو مون كالكول كان فيجي لا لين 28 وكان فيجي لا كولون ا. هذه قاعده خذوها باش ما نبقاوش نتلفوا. دائما ملي كيكون حساب بهذه الطريقه معلومات كاينه في اون لين واخرى كاينه في كولون، نفيجي لا لين اللي فيها المعلومات ونفيجي لا كولون اللي فيها المعلومات الاخرى. دونك دابا ندير الحساب ديالي بطريقه بسيطه، 2% فوا شيفر دافير. قلنا غنفيجيو لا لين 28،
دونك في جي ولا لين 28 معناتها لو دولار يكون عندي فقط قبل 28. دونك غندير هنا اف 4 عطاني ابسولو بي 28 ولا ابسولو. انا ما بغيتش ابسولو، بغيت الدولار يكون مجرد موجود فقط قبل 28. ها هو دابا عندي قبل 28. خاصني نفيجي دابا نفيجي لا كولون ا. دونك خاص الدولار يكون قبل ا. دونك اما نخدم اف 4 حتى نلقى الدولار قبل ا، او ديريكتومون ندير لو سين دولار قبل من ا. كل واحد يخدم بالطريقه اللي كتجي اسهل. ها 28 باردون، ها اف 4 النوبه الاولى، ها لا دوزيام، ها لا تخوازيام. دونك تاكدوا عندي الدولار قبل من 28 في جيت لا لين 28، والدولار قبل من ا في جيت لا كولون ا. ودابا ندير اونطري. نقد نكوبي اما الاسفل عاد ندوز على اليمين او العكس. دونك نبداو هكا لا كوبي فيغ لو با وعاد ندوز اليمين. باش نتاكد انه صحيح يكفي انني ندير دوبل كليك على واحد الخانه. دونك ناخذ 4% نضربها في الشيفر دافير ديال 27874. دونك حنا دابا شفنا شنو هما الانواع ديال لي ريفيرونس: ريفيرونس ريلاتيف، ابسولو وميكست. باش نفهمو مزيان غنشوفو نديرو واحد التمرينات بساطين باش نثبتو المعلومات اللي شفنا. عندي في هاد لا فوي 4 ديال لي زيكزارسيس دي بتي طابلو. دونك الاولاني هو لو كالكول ديال لي مارج. دونك عندي هنايا ان سول بري داشا ومجموعه ديال لي تو دو مارج. وفي الطابلو الثاني العكس، عندي تو دو مارج واحد ومجموعه ديال لي بري داشا. وفي الثالث عندي مجموعه ديال لي بري باردون مجموعه ديال لي تو دو مارج ومجموعه ديال لي بري داشا. دونك كيفاش يمكن لي نحسب نسبه الطابلو الاولاني؟ المارج هي بحال الكوميسيون، هي البري داشا فوا لو تو. دابا قبل ما ندير اونطري نفكر منين غنكوبي انا لا فورمول، واش كاين شي حوايج اللي خاصو يبقاو عندي ثابتين ولا يكون يتحركوا بطريقه ريلاتيف. دونك عندي دائما غيكون لو تو دو مارش 4800 بالنسبه ل 7% 4800 10% 4800. اذا هاد 4800 4800 هي اللي غتبقى عندي ثابته. لا ريفيرونس ديالها هي بي 4. على مستوى بي 4 ندير ان كليك وندير اف 4 باش تولي لي ابسولو. دابا نكوبي فيغ لا دروات وانا خرجت الطابلو الاولاني. دائما تاكدوا ديروا ان دوبل كليك باش تكونوا متيقنين ان الحساب صحيح. ندوزو الطابلو الثاني، عندي ان سول تو دو مارج و بليزيور بري داشا. تقريبا نفس الريزونمون ديال الاولاني، غير هو دابا غتفهموا في عوض ما نفيجيو 4800 دابا غنفيجيو 7%. اذا ندير ايغال ها 7% فوا لو بري داشا. قلنا خاص 7% تفيجا. شنو هي لا ريفيرونس ديالها؟ هي سي 8. فين هي سي 8؟ ان كليكي على المستوى ديال سي 8 وندير اف 4 مره واحده. تاكدوا بين تكونوا كليكيتيو مره واحده باش يكون الدولار قبل من لا كولون وقبل من لا لين ونفاليدي. دابا نكوبي فيغ لو با ندير ان دوبل كليك باش نتاكد من صحه التخرج اللي عندي. نمشيو دابا للثالث. دونك هنا في الطابلو الثالث شنو عندي؟ نرد دائما البال، عندي مجموعه ديال لي تو دو مارج اللي كاينين سور اون نيل، وعندي لي بري داشا اللي اورغانيزي موجودين في اون كولون. دونك قلنا ملي كتكون عندي هاد لا ديسبوزيسيون شنو كندير لو كالكول ديالي عادي وكنمشي نشوف لا لين اللي هي 16 خاصني في جهه ولا كولون بي خاصني في جهه. اذا ندير الحساب ديالي بطريقه عاديه، هي لو تو دو مارج فوا لو بري داشا. لي تو دو مارج في اين لين كاينين؟ لا لين 16، يعني خاصني نفيجي لا لين 16 يكون الدولار قبل لا لين. ها هو قبل لا لين بوحدو، ما كاينش مع السي. دونك الدولار قبل من 16 و لي بري داشا كاينين في لا كولون بي. اذا لو دولار خاص يكون قبل من بي. ندير اف 4 النوبه الاولى، ها هي ابسولو
ها هو دابا قبل 17 دابا قبل من بي. on valide mon calcul on copie vers tout le tableau باش الحساب يدار مره واحده. دونك نفيريفي. دونك ها هو خدا لي 10% في 5200 سي جوست. نفس الشيء الا لاحظتيو نفس هاد لا بريزونطاسيون هي لا ميم اللي كاينه هنايا. هنا عندي واحد طابلو دو ملتيبليكاسيون. دونك عندي ارقام اللي كاينين هاي في لا لين 26 غنضربهم في ارقام اخرين اللي كاينين في لا كولون ا. اذا خاصني نفيجي لا لين 26 ونفيجي لا كولون ا. ندير ايغال. دونك هاد لا سيلول لو نو بروميير نومبر فوا لو نومبر اللي على اليسار. دونك قلنا خاصنا نفيجيو 26. دونك الدولار يكون دابا راه فهمتيو الدولار خاص يكون قبل 26 وعندي لا كولون ا فيجي الدولار يكون قبل من ا. نفاليدي. دونك تاكد انا ما راحتش مزيان قبل من ا قبل من 26. دونك غنكوبي الطابلو ديالي كامل وهو الحساب ديالي تصوب بلا ما نبقى ندير الحساب بليزيور فوا. ندير ان دوبل كليك فوالا ها هو خدا لي 7 في 5 هي 35. نتمنى ان هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منها. الى عجبتكم ما تنساوش ديروا لنا لايك وخصوصا تبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.